وجد لا يدريه إلا من يسكن فيه، أبديه أو أخفيه هو ملك رسول الله. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا أهل وداد خذوني عند الحبيب دعوني. يا أهل وداد خذوني عند الحبيب دعوني. سيبوني ولا تردوني في روض رسول الله. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن نبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. صلى اللهم وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم، وارض اللهم عن صحبه الكرام أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المتتبعون، إن الله سبحانه وتعالى لما خلق هذا الإنسان جعل له قدوة ينبغي له أن يسير وراءه. ونحن كرمنا الله سبحانه وتعالى بنعمة الإسلام، وجعلنا النبي ونبي الإسلام محمد صلى الله عليه وسلم. فقال ربنا سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وأسوتنا وقدوتنا هو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. هذا النبي الكريم بعثه الله سبحانه وتعالى ليتمم مكارم الأخلاق، فقد قال وهو أصدق القائلين فقال: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. من مواقف نبينا محمد صلى الله عليه وسلم له مواقف كثيرة في سيرته العطرة، ولكن من بين مواقفه كيف كان يتعامل النبي محمد صلى الله عليه وسلم مع الأعداء. ونحن بطبيعة الحال نعلم أن العدو ينبغي أن يحذر منه الإنسان أو أن يتقي شره، ولكن نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم جعل من هذا الإسلام أنه هو الرحمة. كيف لا، وربنا سبحانه وتعالى يقول: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. في غزوة بدر لما جاءت قريش بكبرائها وكبريائها يشربون الخمر ويرقصون لقتال النبي محمد صلى الله عليه وسلم وطائفة ممن معه، ولكن الله سبحانه وتعالى قال: كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. لما انتهت المعركة وانتصر المسلمون أسر من المشركين 70. من جملة هؤلاء المشركين الذين أسرهم المسلمون عم النبي صلى الله عليه وسلم وصهره، كانوا من المشركين. فكيف تعامل النبي صلى الله عليه وسلم معهم؟ تروي لنا أم سلمة هي زوج النبي صلى الله عليه وسلم فتقول: لما انتصر المسلمون في غزوة بدر وكان في الأسر العباس عم النبي صلى الله عليه وسلم وصهره الربيع، قالت: فرح النبي صلى الله عليه وسلم لهذا النصر وحزن لأن عمه ضمن هؤلاء الأسرى. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم في الليل يدخل ويخرج، فتسأله أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها وأرضاه وتقول له: يا نبي الله، ما بك تدخل وتخرج؟ فيقول لها: كيف أنام وأنا أسمع أنين عمي العباس؟ لكن أم سلمة رضي الله عنها وأرضاها لما سمعت هذا الكلام رقت للنبي صلى الله عليه وسلم، رق قلبها للنبي صلى الله عليه وسلم، فأخبرت بلال رضي الله عنه وأرضاه، وكان هو المكلف بحراسة الأسرى. أخبرته خفية عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه يتألم لألم عمه العباس. فسيد بلال رضي الله عنه وأرضاه ذهب إلى العباس رضي الله وأطلق سراحه. فالنبي صلى الله عليه وسلم في بيته بعد دقائق أو ساعات لا يسمع أنين عمه العباس،
فيخرج لتفقد الأسرى. لما دخل على الأسرى وجد عمه العباس من جملة الناس أن يديه مطلوقتان، أسرى كلهم مربوطين إلا عمه العباس، فيسأل عن هذا الحال، كيف أطلق سراح العباس دون هؤلاء الناس؟ ونادى على بلال رضي الله عنه وأرضاه، فأخبره بلال رضي الله عنه وأرضاه أن أم سلمة أخبرته أنه يتألم، أنك يا نبي الله تتألم لأن عمك العباس يداه مسلسلتان تحت الأغلال. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا موقف من مواقف النبي صلى الله عليه وسلم تجاه الأعداء وتجاه الكفار وتجاه المشركين ممن آذوه، فيقول كلهم العباس، أطلقوا الأسرى أيها الناس. فأطلقوا الأسرى كلهم. جلس النبي صلى الله عليه وسلم مع كفار قريش، جلس معهم النبي صلى الله عليه وسلم، حدثهم النبي صلى الله عليه وسلم، بل جاء النبي صلى الله عليه وسلم بطعام هؤلاء الأسرى الكفار وأعطاهم الطعام ومازحهم وجالسهم، حتى أنزل الله سبحانه وتعالى قرآنا يتلى إلى يوم القيامة، ألا وهو قول الله سبحانه وتعالى: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. فمن جملة هذه المواقف أيها الأحبة الأفاضل الأكارم الأماجد أن الغاية والقصد هي إدخال الناس إلى دين رب الناس، ألا وهو دين الإسلام. فقبل أن ندعو الناس أيها المسلمون لدين الله سبحانه وتعالى، علينا أن نركز على الأخلاق، علينا أن نركز على المعاملات، أن نعلم أن الصلاة والزكاة والصوم والحج ما هي إلا مقاصد، بل هي عنوان الأخلاق. فالصلاة يقول فيها ربنا سبحانه وتعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. يقول ربنا سبحانه، يقول نبينا محمد صلى الله عليه وسلم عن الصوم أن من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله سبحانه وتعالى حاجة في طعامه أو شرابه. لنا أيها الأكارم الأماجد أيها الأحبة في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم ما يشفي الغريب. فمن أراد أن يرجع إلى سيرة النبي صلى الله عليه وسلم فليرجع وليتعلم منها. فقد قال ربنا سبحانه وتعالى كما قلنا في المقدمة: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. نسأل الكريم رب العرش العظيم أن ينفعني وإياكم بما علمنا وأن يزيدنا علما. وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.